الرحلة هذه كل لحظة مفاجاه، كل دقيقة حاجة مش متخيلها في مخك. سبحان الله، سبحان المبدع. حس روحك مرتاح، شيخ كبير، حر طليق. أي، والرحلة المرة السابقة كيف؟ حتى هي باهي، اما هذه قلت لها بص، هذه وحدها. هذه باهيه. هذه من خيالك، انا نحلم تو، مش مصدق روحي. يجيو فيقوني يقول لي راك كنت تحلم، فيق. واضح. سي محمد. sans comment في الاخر. التعليق. يا سيدي، ما اقوى agence في تونس ما تعملهاش. صدقني اقوى agence ما تعمل. c'est grâce à سي سعيد، والله مش رمي ورود، اما c'est grâce à الفكرة نتاعو كيفاش جابنا العسل وزيت زيتونه والعظم العربي واللحم العلوش. اهم ما حاجة شاء الله. الراحة النفسية راح. والطبيعه، طبيعة خلابه. صح، relax relax. ما شاء الله. عايش تلقائي طبيعي. اخويا، استنبط لنا ديما هكا يا سي. ويرحم والديكم الكل ويعطي الصحة اللي ها؟ الجمعية الوطنية. الجمعية الوطنية للابداع الثقافه. والثقافه. سي محمد، جمعيه. والثقافة.